يا ولد ما مالك؟ قوم قوم، راجل ده جاي يا ولد، قوم راجل يا ولد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي، اهلا استاذ. من الحيوان اللي قال اهلا ده؟ ده جرب كريشه ده. قال اهلا، خليك واقف، الباقون يقعدوا. ولد ده، ولد ده. ازول دنا. دنا اهلا، يقعد، انا قدرك. قلت لك داير البسك، ما قلت لك اهلا. رد التحيات. اهلا وسهلا ده بالشعر. رد يا التحية. زول، الناس كيف بتقول اهلا وسهلا؟ انا ماله من يا الناس. اخوان، ناس انا جن. انا بوريك ناس ان كويس. شاء الله تقل جيب الصوت. استاذ، داير نقول شنو؟ قولوا عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اقعد. اقعد رمة. رم رم، خلقتني انت عنده. طيب يا جماعة، كلكم عارفين انه انا استاذ جاب لكم جديد. استاذ جابوك بدل ست مكة. ولد. ما زعلك. ريح. فاصحى كده، جايبينك بدل مرة. قلت شنو؟ يا زول، بتكلم براي ما زعلتك، بتكلم براي. لا، قلت شنو قال؟ انا بطنطن براي ما زعلتك. اسمع هنا، طنطن عندها لك هناك. خلاص بس. فاهم ولا لا؟ هاي، ما تضارب. قبيح. ما تضارب، جابك جديد تضارب. عامل زي السنجاب كده. أنا- طب قدامك. عبيد. طيب يذبحك، يذبح يومك. كده كده. تقول لي المسألة هذا بنا حسيقة فصل هو ولا سيقالة شنو؟ كرب رب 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 فيه. يلا يا جماعة، الحقيقة انتم ما عارفين انه المدرسة بتعاني من نقص حاد جدا في المعلمين، عشان كده انا همسككم ثلاثة مواد أساسية. لا ولا ولا، صدق هذا صدق مادة. ثلاثة. ليت أستاذ دبل قبينة. يا ابني انا بقدر. خلاص، اعمل حركات ده، عارفين خدمة وطنية، قرر وقال لنا. قبيح. يلا نعمل تعارف سريع. بسم الله، تامر صلاح الدين، شهادة عربية. مرحبا يا ابني، مرحب مرحبا. لا ولا تفضل. ده أستاذ، ولا ده برضه ولا ده اسمه منو؟ تامر صلاح الدين. الايوبي. لا، الافغاني. افغاني اتفق، انت حالف شمالي ولا طالبان؟ ولد انت بوش. لا، فتة. طب قدامك. استاذ. نعم. شهادة عربية ده أمه. ما شاء الله ما شاء الله، قوم يا خرتيت، ما عارف شهادة عربية، طاير وين انت ماشي؟ اسمك منو؟ أنت ما تعرفني؟ لا، بعرفك يا الصحاف، بعرفك. أنا سيد أم الطاهر. نعم؟ سيد أم الطاهر، عربي ما تعرف؟ يا ابني عربي، اسمك سيد محمد طاهر، مفهوم؟ اترمي. الحمد لله. بعده. أستاذ، معاك شخصيا جون كوالو لونج لينج لونج دونج. يا سيدي، اسمه حفر ساي. وانت مالك وماله؟ هسه ده اسم ده؟ مالك يا ولد؟ هسه ده اسم لك ده؟ مالك؟ هسه ده اسم ده؟ إيه مالك وماله؟ اسم زجر الكلب في اللوبه.